السلام عليكم شباب، وياكم احمد جوست ورجعنا لكم بحلقة جديدة. طبعا حلقة اليوم لعبه شقاقيه، يعني لعبه واقعية full حسب ما يقولون. طبعا يعني ما اريد احكي هواية، خلينا نطب اللعبة. بس قبل لا نطب للعبة جايب لكم اليوم قناة اختنا فاطمة. طبعا هاي القناة للي مأيسين من السادس، للي غاسلين ايدهم ما ينجحون، يعني هاي القناة ترجع لك الواهس. فتعالوا خلينا ناخذ لنا نظره على القناة شوية. هاي شباب، حطوا لها like واشتركوا بقناتها، ويلا تعالوا خلينا نبلش باللعبة. طبعا مثل ما تشوفون شباب، هاي واجهية اللعبة، ويانا صديقنا احمد. حبيبي. هذا السلام مالتك؟ ايه هو هذا سلامي. okay شباب، عليكم السلام حبيبي. لا انت ما قلت السلام عليكم. غالي. يلا السلام عليكم. حبيبي عليكم السلام. رحم الله والديك. يلا نبلش بال game شباب. okay هسه احنا بالطيارة. okay مثل ما تسمعون شباب، صوت الهواء منه تحرك. طبعا شباب مثل ما تشوفون، طبعا هسه حاليا احمد ضدي. okay فيلا شباب خلينا نبلش. زين ليش مطينا مسدس؟ اول round مسدسات. وينك؟ ما ادري انت وينك. ما ادري انت وينك. اضرب طلقة هذا اسمع. طب. okay انا اضرب طلقة. okay سمعتك. تعال اطلع ذا بيك خير، تعال. تعال. لا لك بابا انا ghost. تعرف شنو ghost لو لا؟ لا. ذاك شفتوه؟ متت؟ هيه فزت شباب. يلا هسه نروح death match لان لا صرت الوضعية. خطية قام يخاف، خطية خطية. مثل ما تشوفون شباب الواقعية تخوف، واقعية مرعبة. طلعي وينك؟ طلع انت ضدي لو شنو الوضع؟ اي انا ضدك. ما متت؟ متت يابا. متت ما الشعر. لا انت وين؟ ان كنت انت ضدي وانا ضدي فاني اعشق أنا التحدي. أعشق التحدي. ايه شلونك؟ ان شاء الله زين. عزيز بالطابق مرنا. الثاني لو وين؟ ايه بالطابق الثاني تعال. اخ الله. متت؟ لا. شو وقت تموت باكر؟ شنو ذا؟ مو هذا ميت انت. شباب هذا احمد نصاب. تعال تعال. تعال لك تعال لك واجيني. يعني وين؟ شنو شو رجلك تتحرك وانت ميت؟ باش اسوي؟ شنو بس قناصات؟ مش مدريني. اي والله بس قناصات. الله شنو ايش مدرين انت لوتي؟ هاي من جبت السلاح؟ احمد وينك؟ موجود. اي وين يعني؟ موجود. اي وين؟ جايك جايك. يعني مطيني قناص وهو مطي سلاح، ادري من ابو تحسين الصالح اني. لا تغدر لا تغدر، راح اطلع لك. طالع برا انا حاليا. كافي، ايش عندك عرس؟ طلع بالمدة. خراب. والله اخترعت احمد. دموت! شنو هو؟ قتلت روحي انا، قتلت روحي. انا عبالي مات. مات واردك؟ لا مات هاتر. ايش بيك يا احمد؟ اليوم الحس الفكاهي صار عندك full. إيه. هي. متت؟ اي مات. لك عمل. موجود بالعب. انا شباب، هذا تواليت. شيء محصور. ولا ايش قد كاتب؟ تجي كاتب. ما ادري. ضل قاتل على الدرج جوان، ويانا واحد. جوان؟ انا كاتب 6 وانت كاتب 6. طلع صوت الهواء. لك والله صوت الهواء قوي. صوت شنو هذا الصوت؟ اكو واحد، اكو واحد ابو دراجة جاي يفتر يمنا. والله صوت كلش قوي. شباب، الخوف يقرا الف. هاي مو انت اللي قتلتني، مو؟ مو انا خاتل حاليا وذاك واحد. هذا انا. هذا انت قتلتني؟ ايه. ليش ما عندك رحمة؟ لا. رحمة. رحمة ما عندك رحمة. أوه، عن. صوت الهواء كلش قوي. ايه، هسه اللي لابس سماعة راح يعرف شنو الشعور اللي جاي نحس بيه. تجربة رهيبة وحلوة همين. ها شنو؟ هذا منو قتلته؟ انت لو شعير؟ طب ليك. طلع لا تختل بالغرفة ترى. بابا جوست من يلزم ال shotgun لا حد يجي يمه، لا حد يتخرب. طيب. والله قمزني. قتلك؟ قتلني بالنعال. هذا انا. وانت شنو مفعل هكر مكيف؟ هذاني. لك لا، مو شيء، كنت ورا دابدا كتلة وانت جيت. ايش بيك يا احمد؟ يابا كل هذا ترمي علي، شنو ايش بيك؟ ماذا غضب علينا ربنا؟ يموت. علي من ترمون؟ على هذا الولد اللي ويانا. هسه قتلنا احمد رائد وشكرا. قتلتك انا هم. حم الله والديك حبيبي. واحد قتله. okay. ظلمت الدنيا جلية. شغل اللايتات. متت؟ مو انا اللي. ها منو كتب؟ لا احمد، لا. ايش بيك يا احمد؟ مو انا، ضلعي هو. بالايام مو انت. اكو light. انا ما غاثني بس صوت النفس مالته. غير واقعية. وين انا شباب ما معلي لكم الصوت، لو معلي لكم الصوت راح تسمعون صوت الطلق يزرف الأشجار. هاي من قتلني؟ متت؟ اي. اخيرا بالعافية. ما قاعد اشوف. الرشاشة مالتك واقعة بالقاع. والله رميت عليه اول واحد. ما هذا الصوت؟ وهل انا من قريش؟ اخ ضلع نريد اغنية حماسية. لاعب ما تزوع شباب. يعني لا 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 لا، ما تعودنا على الغدر. خوش الحرب خدعة، بس مو هيجي. ولا ترمي، خل اكمل حكي. كمل. كملت. والله جرفتوني جرف مش شايفين، بس انا بال game. لا لا، طلع المسدس، طلع المسدس. من اريد ال nade يطلع لي. شلون هالكتلة؟ والله ساعتين ادور على احد. بلا نزلت لك من فوق قتلتك. والله غثوني بالكسريات. طيرت شي. Okay شباب، لهنا وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسون ال like وال share وال subscribe والتعليق الجميل المثلكم حبيبي والله. وتابعني، هذا حسابي بالانستغرام، تابعني على الانستغرام، وان شاء الله انزل لكم مقاطع اكثر. بس كتبوا لي شنو تريدون بالتعليقات، كتبوا لي. وحبيبي والله، مع السلامة. هاني.